تتوقعوا إيه اللي هيحصل بعد الهجوم المفاجئ على قصر كورهان؟ مين فيهم هينتهي دوره؟ سيران في أزمة حقيقية ولا فريد هو اللي وصل لنقطة النهاية؟ ولا سونا هتكون هي المفاجأة؟ هل هليس كورهان هيحقق انتقامه؟ النهاردة في الفيديو ده هنتكلم عن أهم الأحداث المنتظرة في المسلسل، وبالتحديد الحلقة الجاية اللي هتكون مليانة مفاجآت. الهجوم على عائلة كورهان هيغير كل حاجة، وخيانة عابدين لعائلة كورهان هتكون محورية في الأحداث الجاية. بس اللي هيخليكم مش قادرين توقفوا الفيديو هو التحول الكبير في حياة الشخصيات. هنتكلم عن الهجوم القوي على قصر كورهان اللي هيقلب الدنيا. عابدين هيشعر بعمق الخيانة والندم على كل حاجة عملها. الأحداث اللي جاية شكلها نار، والحلقة كانت مليانة رسائل نارية ونقلات حاسمة. المسلسل دلوقتي رجع يتربع على القمة ورفع نسب المشاهدة بشكل رهيب، واللي جاية أكيد أقوى. عايزين الفيديو ده يوصل لل1000 لايك عشان نكمل معاكم التحليل والأحداث القوية دي. ولو عايزين تحليل عميق أكتر عن الحلقات الجاية، أهم حاجة تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد أول بأول. رأيكم يهمنا جداً. توقعاتكم للأحداث الجاية إيه؟ وخصوصاً مصير عابدين وسيران؟ مستني رأيكم في الكومنتات عشان نكمل التوقعات، ويلا نبدأ. أتوقع إن في الحلقة الجاية حالة سيران مش هتكون خطيرة زي ما الكل متوقع، لأنها كانت خلف فريد وسونا وقت الهجوم، يعني الإصابة عندها أخف. لكن الخطر الحقيقي هيكون على فريد وسونا، لأنهم كانوا أقرب ناس للهجوم والرصاص كان متوجه ليهم مباشرة. فريد وسونا حياتهم هتكون في خطر كبير، والموقف ده هيقلب الدنيا عليهم، ويبدأ انتقام هاليس كورهان من شيشيك. انتقام لن يتوقعه أحد. محدش يقدر ينكر إن الحلقة كانت نارية وغير متوقعة. الأحداث قلبت كل التوقعات تماماً. تخيلوا معايا كده 3 إصابات مرعبة مرة واحدة. سونا، فريد، وسيران لعبوا على أعصابنا وأثبتوا إن السيناريو مليان مفاجآت. يعني كلنا كنا متأكدين إن سيران أو فريد بس اللي هيحصلهم حاجة، لكن اللي حصل كان صدمة للجميع. سونا اللي دايماً كانت بعيد عن المشاكل لقت نفسها في وسط انتقام، أما فريد حالته النفسية بقت زي البركان، ما بين ندم وخوف، وبيحاول بكل قوته يحمي سيران حتى لو كان على حساب نفسه. المفاجأة كمان كانت في عابدين. الصراع الداخلي عنده بدأ يظهر بوضوح، وبيحاول يلاقي مخرج وسط الكارثة اللي عملها. عابدين هينقلب ضد عائلة كورهان وهيعمل خيانة كبيرة، وده هيكون بداية انتقامه منهم بالتحالف مع كرام. وشيشيك بتنتقم من عائلة كورهان عن طريق عابدين، لكن عابدين هيكون ضحية أفعاله في النهاية. عابدين هيتصدم وهيحس بندم شديد لما يكتشف إن سونا اتصابت، وإن فريد كمان اللي كان بيعتبره صديقه تعرض لخطر كبير في الهجوم. لكن الصدمة الأكبر إن لو سونا كانت حامل، ده هيخلي عابدين يتحمل مسؤولية موت الطفل اللي كان في بطن سونا، وده هيكون أكبر عقاب ليه على كل الخيانات اللي عملها. في الحلقات القادمة شيشيك هتبدأ تواجه عواقب تصرفاتها. هاليس كورهان لا ينسى بسهولة الخيانات، وبالتأكيد لن يترك لها فرصة للهرب من محاسبته. هاليس سيحاول تدميرها باستخدام أسرار ماضيها ضدها، مما سيضع شيشيك في موقف صعب للغاية. أما بالنسبة لمشهد سونا وفريد، هل ده كان حقيقي؟ السيناريو في الحلقة دي كله مبني على هذا السؤال. لحد آخر لحظة مش معروف إذا كان المشهد ده حقيقي أو مجرد خيال من سونا، لأننا شفنا فريد في حالة نفسية صعبة جداً، والهلاوس اللي بيشوفها بسبب ما حدث مع سونا، وحمل المسؤولية عن كل المشاكل اللي وقعت عليه، وده كله دفعه للتفكير في إنهاء حياته، خصوصاً إنه مش قادر يتحمل خسارته لسيران وعائلته. سونا في الحلقات الأخيرة كانت بتعيش صراع داخلي كبير، ومش قادرة توازن بين مشاعرها تجاه فريد وحبها له، وفي نفس الوقت مشاعر الذنب والندم بسبب العلاقة المتوترة مع سيران. ومع كل مشهد بتظهر فيه نلاحظ إن حالتها النفسية بتسوء أكتر من ضغط الصراع العاطفي اللي بتعيشه. في الآونة الأخيرة بدأت تعلق أكتر بفريد، والمشاهد بتأكد إن ارتباطها العاطفي بيه وصل لمرحلة مرضية. ده بيخليها تبذل كل ما في وسعها علشان تحافظ عليه، حتى لو كانت الطرق غير صحيحة أو مؤذية لها وللآخرين. مشاعرها تجاهه بتزداد مع مرور الوقت، لكن في نفس الوقت بتزداد الشكوك حول إذا كانت هذه المشاعر حقيقية أم مجرد هلاوس بسبب الضغط النفسي.
فريد حالته النفسية دلوقتي في أسوأ مراحلها. الأحداث اللي حصلت بينه وبين سونا قلبت حياته رأساً على عقب، وأصبح مش بس بيواجه تهديدات من الخارج، لكن كمان صراع داخلي مع نفسه. فريد بيعيش لحظات صعبة جداً بسبب إحساسه بالذنب تجاه اللي حصل مع سونا وتأثيره على علاقته بسيران. هلوسه النفسية هتزيد، وهيبدأ يفكر إنه السبب في كل حاجة غلط بتحصل حواليه. مواجهة مع سيران سمعت جزء من كلام سونا اللي قالته لفريد، والمواجهة بين فريد وسيران بقت قريبة جداً. توقعاتي الشخصية: المشهد مش واضح 100%، وده مقصود تماماً. ممكن يكون مجرد لعبة من الكتاب عشان يحركوا الأحداث ويوتروا الجمهور، أو يكون في جزء من الحقيقة بس مش بالشكل اللي إحنا متخيلينه. لو كان المشهد حقيقي هيكون ده أكبر أزمة في حياة فريد، لأنه مش بس هيخسر سيران، لكن كمان هيعيش ندم رهيب بسبب اللي حصل. موقف سونا هيكون غريب جداً، خاصة إنها واضحة إنها مهووسة بفريد ومستعدة تعمل أي حاجة عشان تخليه في حياتها. لو كان المشهد مجرد خدعة، فريد وسونا هيكونوا ضحايا لعبة من كتاب السيناريو، والغرض منها هو إثارة الجدل وزيادة الترقب للحلقات الجاية. إيشان في الحلقة الجاية هتكون جزء مهم من الأحداث، هتكون ليها تأثير كبير على العلاقة بين فريد وسونا، وكمان على التحركات اللي هتحصل ضد كورهان. إيشان مش هتقدر تحافظ على السر ده لفترة طويلة، هتتوجه لشيشيك أو كرام وتخبرهم بكل حاجة عن العلاقة بين فريد وسونا. ده هيساعد كرام في تنفيذ خطته، خصوصاً لو كان عايز يضغط على فريد أو يستخدم المعلومة دي ضده كمان. صدمه كاظم بعد ما يشوف بناته وهم في حالة خطر بسبب الهجوم ده، هيشعر بالصدمة العميقة، وده هيخليه يقرر الانتقام بكل قوته. أما عن سيران، سوف تواجه تحديات كبيرة، سواء في علاقتها مع فريد أو في المواجهات مع سونا. قد تتعرض لتهديدات خطيرة، أو تجد نفسها في موقف صعب بين مشاعرها وإحساسها سيران. أتوقع إن إصابتها مش هتكون خطيرة، لكن هتتذكر كل حاجة حصلت قبل الحادثة، خصوصاً الحوار اللي دار بين سونا وفريد. سيران هتواجههم، لكن سونا هتتهرب من الحديث ده وتراوغ في كل حاجة. وكمان في تسريبات بتقول إن كرم هيبدأ خطته الجديدة، وده هيكون عن طريق خطف سيران، لأنها نقطة ضعف فريد الواضحة. كرم فهم إن فريد مستعد يضحي بأي حاجة عشان يحميها، وده اللي هيستغله عشان يكمل انتقامه من عيلة كورهان. لكن السؤال المهم: إيه اللي هيحصل لو سيران اكتشفت حقيقة اللي حصل بين فريد وسونا؟ المواجهة دي هتكون صدمة كبيرة لسيران، خصوصاً إنها سمعت بنفسها كلام غريب في الحلقة اللي فاتت، زي جملة سونا لفريد. المشهد ده هيخلي عقل سيران مليان أسئلة وشكوك. فريد وسونا، هل النهاية قربت؟ توقعي؟ فريد ممكن يواجه سونا بشكل حاد ويطلب منها توضح قصدها الحقيقي. هل كانت بتلعب بيه؟ ولا كانت بتحاول تمنعه من إنهاء حياته؟ الأزمة الأكبر، توقعي كمان كرم هيستغل أي معلومات وصلته من إيشان عن فريد وسونا، وهيبدأ يحرك اللعبة لصالحه. أو ممكن ينتهي المشهد بخطف سيران على يد كرم عشان يضغط على فريد ويكشف كل أسراره. الصراع بين الحب والانتقام هيكون الموضوع الأساسي. كران ممكن يلاقي نفسه بين نارين. هل هيقدر فريد يحمي سيران؟ وهل هتنجح سيران في الهروب من كران؟ الأحداث هتكون مشوقة جداً، وكل ثانية هتكون مليانة خطر. حب كران لسيران هيبدأ يظهر بشكل قوي، هيبدأ يتراجع عن أذيتها تدريجياً، ويظهر جانب إنساني في شخصيته لأول مرة. اكتبوا لي رأيكم في الكومنتات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان نكمل تحليلاتنا القادمة. شكراً لكم. سلام.